السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعي قناة هلال تيوب. يا رب تكونوا جميعا بخير. يا ريت تدعمونا بلايك للفيديو واشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس وتختاروا كل الإشعارات علشان يوصل لكم كل جديد بقدمه في القناة. وعايزين نوصل 1000 مشترك يا جماعة، في أقرب وقت إن شاء الله. النهاردة يا جماعة معنا فيديو جديد وشرح جديد عن طريقة إضافة المؤثرات الصوتية على مقاطع القرآن الكريم والتسجيلات القرآنية، وكذلك برضو الفيديوهات المصورة صوت وصورة. كتير مننا بيسجل القرآن الكريم وبيحتار يستخدم أي برنامج عشان يضيف مؤثرات صوتية على صوته. يعني شرحنا قبل عن كده في فيديو عن برنامج كويس جدا، هسيب لكم رابط الفيديو في الوصف. فالنهارده يا جماعة جبنا لحضراتكم طريقة مميزة جدا ان هي ازاي تضيف المؤثرات الصوتية باستخدام كيم ماستر. كيم ماستر فيه خاصية جديدة نازلة في التحديث الجديد اللي هي تضيف مؤثرات صوتية على الصوت، سواء كان مثلا مسجل قرآن كريم، مسجل تعليق صوتي، اي تسجيلات صوتية. تمام، فاحنا هنتعلم النهارده مع بعض يا جماعة ازاي نضيف المؤثرات الصوتية دي ونجربها ونشوف هل هتنفع من خلال كيم ماستر ولا هنحتاج برنامج خارجي. هنفتح مشروع جديد زي ما اخترنا 16 إلى 9 بمقاس اليوتيوب، ونضيف اي صورة مثلا او فيديو او اي حاجة. مثلا هنجرب دلوقتي على الصوت، يعني نسجل تسجيل صوتي على كيم ماستر ونضيف له المؤثرات الصوتية. تمام، نضيف مثلا الصورة دي عشان نقدر نسجل عليها، والصورة دي هنمدهم شوية كده لقدام بس عشان التسجيل يبقى كبير، ونبدأ نسجل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. زي ما انتم شايفين كده يا جماعة، احنا سجلنا التسجيل البسيط ده. هنسمعكم التسجيل قبل إضافة المؤثرات والتسجيل بعد إضافة المؤثرات. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. ده كان الصوت يا جماعة قبل إضافة المؤثرات الصوتية. تمام، فهنعلي الصوت احنا شوية هنا بس عشان الصوت واطي تقريبا. هنعليه كده لغاية 150%. بعد كده نضيف للصوت مؤثرات صوتية. هنضيفها ازاي بقى؟ خطوات بسيطة خالص. هنضغط على تراك الصوت ونختار بعد كده حاجة اسمها التردد، نضغط عليها، ننزل لتحت شوية، هتلاقي هنا حاجات كتيرة يعني انت تجربها. يعني ده الحمام ده، وما لنا تلك الدرعية، وما لنا درعية الكنيسة. تمام، ألا الكاف يمكن ينفع معاك يعني شوية لو عايز تضيف مؤثر صوتي خفيف كده. وما لنا ألا نتوكل والساعة كذلك برضو تنفع برضو في التسجيلات وما لنا زي ما انتم سامعين كده، ألا نتوكل تنفع على تسجيلات القرآن الكريم. الله بس أنا بفضل أكتر حاجة فيهم اللي هي قاعة الحفلات الموسيقية. يمكن الاسم غريب شوية بس هو اللي بينفع مع التلاوات القرآنية. بضيف مؤثر صوتي خفيف كده وصدى صوت جميل جدا، بيحسن لك الصوت يعني بيخليه لك كويس كده وكأنك مسجله في استوديو. تمام، فاحنا هنستخدم قاعة الحفلات الموسيقية. تمام، وانت ابقى جرب باقي الاختيارات وشوف يمكن في حاجة تانية مثلا تناسبك اكتر من قاعة الحفلات الموسيقية. بس انا بفضل قاعة الحفلات الموسيقية لان هي يعتبر افضل مؤثر صوتي بتضيفه على الصوت. تمام، فهسمعكم الصوت بقاعة الحفلات الموسيقية. تمام، هنجرب قاعة الحفلات الموسيقية وهسمعكم دلوقتي الصوت بعد ما ضفنا له المؤثر الصوتي ده. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. وزي ما انتوا سمعتوا حضراتكم الصوت بقى فيه صدى صوت خفيف كده ويعني وتردد حلو جدا. تمام،
هنيجي دلوقتي يا جماعة لحاجة تانية اللي هي تسجيل الصوت. أسجل مثلا مقطع صوتي وأحوله مثلا لصوت سنجاب، صوت إنسان آلي، صوت وحش كده. الحاجات دي يعني موجودة برضو في الكين ماستر التحديث الجديد. تمام. فأنا هسجل مقطع صوتي دلوقتي وهوريكم الصوت بعد إضافة المؤثرات عليه. تمام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعي قناة هلال تيوب، يا رب تكونوا بخير جميعا. زي كده يا جماعة التراك ده اللي احنا سجلناه دلوقتي هنضيف عليه مؤثرات الصوت اللي هي مغير الصوت هنا في الاختيارات. تمام. زي ما انتم شايفين قدامكم. لو عايز تعمل مثلا مراجعة للصوت تسمعه قبل ما تضيف عليه المؤثرات، بتضغط على حاجة اسمها مراجعة بتشغل لك الصوت عشان تسمعه، يعني زي ريندر كده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعي قناة هلال تيوب، يا رب تكونوا بخير جميعا. زي ما انتم شفتوا كده يا جماعة، فاحنا دلوقتي هنستخدم المؤثرات الصوتية. هنا في حاجة اسمها مغير الصوت، هنا بيظهر لك اختيارات كتير وتغييرات للصوت كتيرة. تمام. فاحنا هنجرب منهم كام واحد وانتوا حضراتكم بعد كده تجربوا الباقي وتشوفوا المناسب للفيديو بتاعكم وللصوت بتاعكم وتجربوه. تمام. يعني زي وجهان دي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعي قناة هلال تيوب، يا رب تكونوا بخير جميعا. والسنجاب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعي قناة هلال تيوب، يا رب تكونوا بخير جميعا. والميكروفون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعي قناة هلال تيوب، يا رب تكونوا بخير جميعا. فانت بتجرب كل حاجة من دول وتختار الحاجة اللي هي مناسبة معاك. تمام. ولازم تخلي الصوت زي صوت المذياع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعي قناة هلال تيوب، يا رب تكونوا بخير جميعا. فيكون الصوت طبعا بالشكل زي ما انتم سمعتوه، وإنسان آلي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعي قناة هلال تيوب، يا رب تكونوا بخير جميعا. وحاجات كتير هنا برضه يا جماعة في مغير الصوت تقدر تستخدمها انت في المؤثرات الصوتية بتاعتك وفي التعديلات الصوتية اللي بتعدل على الصوت. تمام. فدي كانت يا جماعة طريقة ازاي تضيف المؤثرات الصوتية على تسجيلات القرآن الكريم، وبرضه طريقة ازاي تغير صوتك من صوت عادي لصوت سنجاب او صوت انسان آلي او صوت وحش او كده. من كل ده من على كين ماستر. تمام. فبكده يا جماعة وصلنا لنهاية الفيديو، يا رب يكون عجبكم واستفدتوا منه. يا ريت لو اول مرة شفنا تضغط لايك للفيديو وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس وتختار كل الاشعارات علشان يوصل لك كل جديد بنقدمه في القناة ان شاء الله. يا ريت يا جماعة تدعمونا يعني بلايك، اهم حاجة اللايك يا جماعة علشان اللايك بيفرق معانا وبيوصل الفيديو لاكبر عدد من الناس. كان معكم هلال محمد من قناة هلال تيوب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا على المشاهدة، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.